وكبار، حاربنا لاخر دقيقة على الشعار الغالي هذايا. صارت nul normal، تروح الشيء نربحوه بقدرة ربي، نترشحوا ونقول لجمهور النجم بقدرة ربي فما رجال باش حارب على المريول هذايا باش يرجعوا لبلاصتو كما العادة. ونحب نشكر الجمهور على الكلام الباهي اللي يقول فيه، وان شاء الله تكمل ترتقي الكره التونسية اكثر من هكا، وان شاء الله ربي معنا ويعطيكم الصحة. ولا عامل خبره هو يحكم على ولاد صغار، ولاد النادي هما يحاربوا، عامل خبره هو اللي يحكم في هذا الكل. على غالب ان شاء الله تروح الجاي نربحوه نشقوا في البلاي اوف باش نوصلوا للبعيد ان شاء الله. ولاد الصغار هذوما الحمد لله. سمعناك اليوم تغني مع جمهور ال Club، motivation ولا شنو؟ والله motivation ليا اني نغني مع جمهور ال Club، نحسبهم جمهور l'Étoile معايا، نغني للاخر، نحس motivation عالمية الحمد لله. نحسب روحي في سوسة نكور الحمد لله، عاونت صحابي نجم، وان شاء الله جاي خير ان شاء الله. صحيح مش جمهور l'Étoile، اما حافظ غني ال Club، عندي برشا صحابي في ال Club حافظهم، نغني معاهم جات عندي نحطهم هما معايا مش ضدي باش نجم نقدم وعندي rendement باهي، نحسبهم يدزوا معايا. اما يعطيهم الصحة على الجمهور ما شاء الله عليه، جمهور عالمي. مانيش شيء مطلب المباراة، نحن كل ابطال المباراة صحابي كل صغار عاونوا، ما نجم نعمل حتى شيء يعني. الحمد لله ربي جاني، حبينا الربح ما لا غالب. نشكر مدرب عمر مليح وال entraîneur و staff technique كل وجوارات صغار اللي قاتلوا اليوم، لا غالب المرة الجاية نعودوهم بالربح ان شاء الله في رادس.